وصحابي، اليوم غادي نوجدوا واحد ساندويتش عالمي كيدير ال buzz في تيك توك، chicken Caesar wrap. وباش نوجدوا هاد الجمال خاصنا هاد المكونات: صدر دجاج مشوي مقطع شرائح رقيقة، خس روماني fresh ومقطع، جبن بارميزان محكوك، صوص القيصر، مايونيز، ثوم، عصير الحامض، شوية خردل، croutons مقرمشين، وخبز تورتيلا ملفوف. أرا نشمروا عدراعنا ونبدو. دابا غادي نوجدوا القلب ديال هاد الساندويتش Caesar salad. ها الخس الروماني الثاني، نزيدو عليه شوية ديال ال croutons. دابا الصوص القيصر، ندير مايونيز، شوية عصير الحامض، ثومه محكوكه، شوية ديال الخردل وملح وبزار. دابا جا دور الدجاج. خاصو يتشحر من الجهتين باش يبقى طري من الداخل وداك المذاق الغني يولي اقوى. صافي، دابا غادي نكملوا الساندويتش. دابا وصلنا لاحسن مرحله، تركيب الساندويتش. ناخذ التورتيلا، نضعوا فيها الخس والصوص والجبن ونضيفوا الدجاج. دابا غادي نلفوها بحال ال wrap ونحطوها فوق المقلاة باش تحمص من الجهتين. هاو ساندويتش جاهز باش نتاكلو في الغابه، لذيذ وسريع. الخس، الدجاج المشوي، الجبن والصوص، كلشي متجانس بشكل زوين. ايوا جربوه في الغابه، راه مذاق لا يعلى عليه. ما تنساوش ديروا like، تشتركوا في القناة وتبارطاجيو مع اصحابكم باش نشوفوكم في الوصفات الجاية.